السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وانتم تشاهدوا هذا الفيديو. اليوم غادي نقدم معكم واحد الكلاصه البنات اللي تيجي تبارك الله زوين بزاف وساهل، والمكونات ديالو بساط، وان شاء الله انا متاكدة الا جربتوه غتبقى ديروه دائما لوليداتكم. علاش لا؟ في هذه الحرارة الانسان مرة مرة يدير شي حاجة هكا لوليداتو ديال الدار. ونتمنى البنات يعجبكم الفيديو، ولا عجبكم الفيديو دعمونا بال like ديالكم والاشتراك في القناة اللي مازال ما مشتركش، فضلا وليس امرا، والله يسر امورنا واموركم وامور المسلمين جميعا. وشكرا لكم البنات بزاف، شكرا اللي تيدخل عندي القناة ديالي وتيخلي لي هكا شي تعليق زوين، الله يجعله في ميزان حسناته ان شاء الله يا ربي. ونتمناو الخير للجميع والله يوفق الجميع. كما تلاحظوا البنات هذا الكلاص تبارك الله تيجي زوين بزاف، نتمنى تجربوه فعلا، نتمنىكم تجربوا هذا الكلاص، راه ساهل البنات بزاف. المكونات ديالو على بركة الله. هنا غادي نحتاج نص لتر ديال الحليب يكون البنات دايرينه في المجمد حتى يكون بارد مزيان، وخا يولي هكا فيه شوية ديال بحال الثلج ماشي مشكل، باش ملي نطربوا الكريمة ديالنا يعني تطرب لينا، ما تعذبناش دغيا دغيا تطرب، دغيا دغيا تطلع. غادي نحتاج واحد العلبة د la mousse هذه ديال الكريمة، هي هذه البنات. انا اخترت هذه ديال ال vanille، وانتم اي نكهة بغيتو، راه كاين ال fraise وكاين المهم انواع بزاف ديال الشكلاط اللي بغيتو. وحتى هي تتكون في المجمد البنات، ندخلوها هكا المجمد واحد 5 دقائق قبل ما نطربوهم باش يبردوا مزيان، لان دابا الحرارة. ونطلعوا الكريمة ديالنا البنات مزيان، وخا ما طلع لكمش مزيان حنا ما حاجتناش فيها، غادي تطلع هكا كريمة بحال كما تنديروها في الطرطه البنات، لا غادي تبقى شوية هكا جارية، ما غاديش تطلع مزيان. هنا غادي ندير واحد العلبة ديال دانيت ديال الكراميل، ولا بغيتو ديروا حتى جوج البنات ماشي مشكل، انا درت اكتفيت غير بوحده. وغادي نطرب عاوتاني شوية نساجم الكريمة مع دانيت، غير واحد شوية هكا. هانتوما البنات القوام ديالها راه تيبقى خفيف، ماشي بحال الكريمة، ما تطلع ليناش هكا تولي قاصحة بحال الكريمة اللي تنديرو في الحلويات، تبقى شوية جارية لان فيها نص لتر ديال الحليب. الكريمة الاخرى اللي تتقصح تيكون فيها غير كاس، هذه فيها نص لتر، يعني ما غاديش تقصح لينا بزاف، وحتى حنا ما حاجتناش فيها غادي تكون طالعه مزيان. هذا هو القوام ديالها البنات. واللي ما عندوش البنات هذا الطرب هدايا يمكن له يطرب غير بيدو، راه دغيا دغيا تطلع حتى هي. كما قلت لكم ما غاديش تعذبكم، يعني غير يكون الحليب بارد مزيان. والشونتيه حتى هي نديروها في هاد la mousse، نديروها في المجمد حتى هي باش تكون باردة مزيان وصافي، ونخدموا بها. هنا جبت واحد اوريو وغادي هكا نفرتتو هكا غير بيدي، غادي نخلي غير واحد الجوج غادي نزين بهم عاوتاني من الفوق. ولا بغيتو ديروه كامل البنات ديروه، المهم لكم الاختيار. وغادي ندير شوية د المكسرات باش يجينا هاد ال glace زوين البنات، وفيه داك المذاق ديال التكرميله ديال الكاوكاو. عندي شوية كاوكاو وشوية د اللوز محمر وشوية ديال الكركاع. المهم الكمية البنات تتبقى اختيارية، شحال ما بغيتو ديروا تديروا، يمكن لكم تزيدوا على هاد الشيء يمكن لكم تنقصوا. باش جينا ال glace ديالنا هكا فيه هاد المكسرات ويجي بنين بالمذاق ديال الكركاع واللوز وكاوكاو. صافي نخلطو دابا حيت طربت، نخلطو هكا غير بيدينا من تحت للفوق غير بشوية هكا باش ما تهبط ليناش ديك الكريمة. ودغيا دغيا تيوجد البنات هاد ال glace، غير المدة تيحتاج غير المدة اللي غادي يدخل الفريغو، خصو على الاقل واحد 6 السوايع البنات باش تيجمد. انا هنا راني زدت شوية عاوتاني، وراني ديك الشويه اللي مازال وراني زدتو البنات، لان المهم كما قلت لكم الكمية تبقى اختيارية. هنا جبت هاد ال moule هذا درت له واحد السلوفان غلفتو هكا من التحت باش ما تهبط لياش الكريمة، وغادي نفرغ الكريمة ديالي. صافي هنا غادي نخوي هاد الكريمة. نتوما اي moule عندكم البنات، سواء كان مربع ولا داير، المهم اللي عندكم اش ما بغيتو ديروا هاد الكريمة غادي ديروه هاد ال glace. صافي هنا فرغت الكريمة كاملة، وغادي نحاول هكا نقدها بيدي باش ما تجيناش جهة طالعه وجهه هابطة. قدوها مزيان بواحد الموس ولا ب spatula باش ما كان البنات، ولا بمعلقه، المهم نقدو لها الوجه ديالها مزيان. وغادي ندخلوها البنات الفريكو. صافي هذه هي العملية كما قلت لكم، راه دغيا دغيا تيوجد. ندخلوها الفريكو على الاقل البنات كما قلت لكم واحد 6 سوايع، المهم على حسب الفريكو اللي عندكم باش يجمد. صافي ملي جمدت البنات دغيا دغيا تنحيدوها من ال moule. انا اللقطة مشات لي، غير تنحلو داك ال moule البنات كما بحال الكيكه، دغيا دغيا تيحيد وتنحيدو داك السلوفان. وصافي ها ال glace ديالنا واجد تبارك الله، تيكون جامد. وتنزينو هكا بشوية عاوتاني ديال الكركاع وشوية ديال اللوز، شوية ديال الكاوكاو، داك الطريفة ديال اوريو حتى هما عاوتاني. المهم تزيين بقى البنات اختيار، يمكن لكم ديروا هكا هاد المكسرات من الفوق، ولا الا بغيتو تخليوها غير هكا يمكن لكم تخليوها غير هكا، ديروا غير لداخل في الكريمة لداخل، ما ديروش هكا من الفوق، ما ديروش هذا التزيين هذا، ولكن تيعطي المذاق زوين. صافي وزعت هكا هاد المكسرات كاملة على الجوانب وعلى هاد الكلاص. تيجي تبارك الله البنات هاد الكلاص زوين، نتمنى تجربوه وساهل، دغيا دغيا تيوجد البنات. وهذا البنات واحد دانيت عاوتاني ديال الشكلاط، ولا بغيتو ديروا دانيت الكراميل اللي تيعجبو الكراميل يدير دانيت ديال الكراميل. درتو هكا في واحد ال poche، وغادي ندير هاد الخطوط هكا عاوتاني عشوائيين باش يزيد يعطيني حتى هو المنظر ويعطيني المذاق البنات زوين. وصافي وهاد ال glace ديالنا تبارك الله واجد، وتيجي فيها البنات واحد المذاق ما عندي ما نقول لكم رائع، الدراري تيحماقوا عليه تبارك الله. هيا جربوها البنات ان شاء الله غادي يصدق لكم، اسهل منه ما كاين. هانتوما البنات هنا غندوز نقطع هكا منه واحد قطعه، واخا تيكون جامد البنات تيتقطع لينا بسهولة. وحتى الشكل ديالو تبارك الله البنات من الداخل تيجيو زوين بزاف كما تلاحظوا، تيجيو داك الطروفه ديال اوريو باينين، وهكا والطريفات ديال الكاوكاو وديال الكركاع وديال اللوز تيجيو باينين البنات. كما تلاحظوا تيجي تبارك الله الشكل ديالو زوين بزاف. وتيجي رطب البنات، واخا هو جامد تيجي رطب هكا تبارك الله ملي تنكونوا تناكلوه. وداك الطريفات ديال الكركاع والمكسرات مهم كاملين البنات تيجوا تبارك الله المذاق ديالو زوين بزاف. ونتمنى البنات هذا الفيديو يعجبكم، وان شاء الله تجربوا هذه الوصفة هذه راها ساهله. وبسلام عليكم حتى نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله يا ربي.